يعني احنا عندنا يعني انتوا صابرين وقاعدين. هاي، مساء الخير. مساء الخير على الجميع، كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم يا رب. ده الفطار الجماعي اللي احنا قلنا عليه، ومعانا كل اصدقائنا هنشوفهم وهنتعرف عليهم طبعا، وكان نفسنا يكونوا معانا، وان شاء الله المره الجايه نكون اكتر واكتر باذن الله، وهنعملها دايما على طول، وهشرفكم بكل شخص معانا. وشوفونا وان شاء الله تكونوا متابعين اليوم، يكون مميز بعد طبعا ما فرقنا وجباتنا لفعل الخير باذن الله. جميعا ان شاء الله يا دكتور روبرت، دكتور روبرت طبعا رئيس الأكاديمية والمؤتمر العلمي الدولي، طبعا قناة شباب توداي، أستاذ عمرو الصحفي، أستاذ نجيب طبعا أهلا وسهلا بيكم، نورتنا وشرفتنا. أستاذ إسلام مشرف التغطية الإعلامية عندنا، أستاذة آية مديرة الHR، أستاذة آية علي مديرة ومساعد المدير، طبعا أستاذة إيبا العاملة بس مباشر برضو معانا الإعلامية الجميلة، وأستاذة هايدي الصحفية والإعلامية الجميلة، وأستاذة جيرمين طبعا الباحثة الجميلة اللي على طول دايما في كل حاجة معانا. كل سنة وانتم طيبين، مبسوطين جدا ان احنا معايا بعضينا، وان شاء الله يا رب يعني كل عيد وانتم بخير، وعلى كل الجميع يا رب، ومسلمين ومسيحيين وكل الأديان، ويا رب يعود علينا بخير ويبعد عننا أي حاجة وحشة، وكل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله نروح بقى نفطر ونرجع لكم. يلا ربنا يتقبل صيامكم، باي باي.